على بالي كامل تحبوا الروز. اليوم ان شاء الله الشيف صلاح الباتني راح يشارك معكم روز مجمر في الفرن بطريقة سهلة وبسيطة، ويجي مشمخ، ما يجيش ناشف، ويجي مزربع على حبه وبزاف بنين. خليكم على الوصفة. بالنسبة لطريقه تحضير المرق، في طنجره الضغط نديروا شوية زيت، نحطوا زوج افخاذ نتاع الدجاج نقليوهم مليح، نضيفوا زوج حبات بصل، زوج حبات طماطم، اربع سنات نتاع الثوم، شوية زيتون خضر، وعندي قرن فلفل حار، قرن فلفل حلو. بالنسبة للتوابل استعملت انايا ملح، زنجبيل، نستعملوا ايضا شوية تاع فلفل الكحل وشوية تاع فلفل احمر. انا استعملت هذا التوابل تاع DZ Food Test، راح نخليكم هنا la page تاعهم انستغرام ونخلي لكم ايضا رقم الهاتف. اذا هنا التوابل مشكلة، درت تاع الدجاج ودرت تاع الروز دائما من DZ Food Test. درت لهم ملعقة ونص تاع طماطم مصبره وخليتهم لمدة نصف ساعة على نار اللي تكون متوسطه. من بعد مرقت بالماء اللي يكون سخون، نغطي الكوكوطه تاعنا ونخليوها 45 دقيقة على نار قليله حتى يطيب لنا هذاك الدجاج. من جهة اخرى جبت ثلاث كيسان تاع روز، انا استعملت بسمتي، درت له شوية ملح، درت له شوية توابل تاع الروز هذو من DZ Food Test، قليتهم شوية في هذيك الزيت. دائما روز بسمتي كاس يقابل زوج كيسان تاع الماء، درت ثلاث كيسان روز بست كيسان نتاع الماء اللي يكون.